فاخر على الاخر. خلاص. شوية بهارات. ورز ودجاج. نقع 3 كاسات رز، زنجبيل وثوم وبصلة. للدقوس أو الدقوس بدنا فليفلة حرة، يلي ما بيحب الحر يحط حلوة، حبة ثوم، بندورة حمراء، رشة كزبرة يابسة أو خضرة، عصرة حامض، نقطتين زيت، ورشة ملح. بالبراد لوقت الأكل. بدنا نزيد البصل، الزنجبيل والثوم، نزيد لومي، قرفة وحبتين هيل، بابريكا مدخنة والأسود، جات كبسة، كاري، مكعب ماجي، وفي طماطم. بس يصيروا هيك بنزيد رب بندورة، بنزيد الدجاج، كلهم لتر مي، نتركهم لينسلقوا. نسيت حط ملح. يستوي الدجاج بنشيلهم تنشويهم شوي بالفرن. إذا بتحبوا المالح والحلو مع بعض اعملوا هيدي. الجوانح دولهم زبيب. بدنا نحط الرز، نظبط عيار المي ونتركهم تيستووا. تيستوي الرز عملت سلطة. هون هيك لازم يصير شكلهم. أطيب كبسة دجاج.